السلام عليكم متابعيني، شلونكم، اخباركم؟ تحياتي لكم. ما شاء الله على هالمطر. إيه. ها غليص. شو تقول هاليوتيوبريه هالنايمين ما يطلعون يشوفون هالمطر، يحجون شوي على هالخيرات؟ اطلع اطلعوا اطلعوا، تعال المطر والجو زين، لا ظلوا ترى ما خبيتوا، ما طلعت ريحتكم، كفي اطلعوا. طلعوا شوفوا هالخير، شوف شلون هالعالم مغلي الاسعار وخربانه الدنيا. اطلعوا اطلعوا. السلام عليكم متابعيني، شلونكم، اخباركم؟ تحياتي لكم. ان شاء الله الله يحب الخير على حسكتنا الطيبه، وان شاء الله كل سوري. تحياتي لكم وادعوا ربكم مثل ما الله ارزقنا بهاي المطر، ان شاء الله الله يرزقنا الصحه والعافيه والامان وتقضي ان شاء الله. السلام عليكم. وتحياتنا لكم، ولا تنسون تشيرون و like ومتابعه، وتحياتنا لكم.